اهلا وسهلا بيكم. يا رب تكونوا بخير وانتوا بتشوفوني النهارده. هنعمل سوا الكبه المقليه او الكوبيبه بطريقتها الاصليه من غير اي تعديل على الوصفه، وهوريكم ازاي تطلع معاكم ناجحه ومظبوطه من اول مره بكل سهوله. حتى لو كنتوا اول مره تعملوها هتتفاجئوا قد ايه هي سهله جدا. العجينه بتاعتها كمان هيطلع قوامها مظبوط جدا ومش هتتشقق منكم او تفك في الزيت. يلا بينا على طول نبدا ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. بس لو دي اول مره تشوفوني انا عليا، متنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نبدأ. هنبدأ أول حاجة بتحضير البرغل. بنستعمل برغل ذهبي ناعم. أنا استعملت النوع ده، لكن طبعا تقدروا تستعملوا أي نوع تاني متوفر عندكم. المهم تتأكدوا إنه نضيف من أي شوائب قبل ما تستعملوه. هنحتاج نص كيلو من البرغل، بنحطه في مصفى وبنغسله كويس جدا قبل ما نستعمله. نص كيلو البرغل دول بيكونوا بالظبط 3 كوبايات. علشان ننقعهم هنحتاج كمان 3 كوبايات من المية السخنة. دي مية سخنة مش مغلية. كمان تقدروا تنقعوه بمية باردة، لكن هتسيبوه لوقت أطول. بقلبه بتأكد ان المية غطيته كويس، وهنسيبه لحد ما يتشرب كمية المية دي. هياخد وقت تقريبا من نص ساعة لساعة. في الوقت ده هنبدأ نحضر الحشوة. ولتحضير الحشوة هنحتاج بصلتين كبار مفرومين ناعم بالشكل ده، وهنحتاج كمان 700 جرام من اللحمة. استعملت لحمة مفرومة حمرة تماما خالية من أي نسبة دهون. وبالنسبة للتوابل بتاعة الحشوة فهنستعمل معلقة صغيرة من الملح، ونص معلقة صغيرة فلفل أسود، ونص معلقة صغيرة من السبع بهارات. هي دي التوابل الأساسية، لكن طبعا لو تحبوا تقدروا تزودوا أي توابل تانية تفضلوها. يعني ممكن تضيفوا نص معلقة صغيرة قرفة أو كمون، بتدي طعم حلو قوي كمان. بس هي دي البهارات الأساسية للكوبيبة. في طاسة سخنة على النار هنحط معلقة كبيرة من الزبدة، وهننزل عليها البصل، وهنقلبه كويس لحد ما يتشوح ويبقى قوامه طري ولونه شفاف. احنا مش عايزينه يغمق او ياخد لون خالص. ومهم جدا البصل اللي نستعمله يكون مبشور ناعم، علشان واحنا بناكل الكوبيبة ما نلاقيش قطع كبيرة من البصل، هيبقى طعمها مش حلو خالص. خلاص كده في خلال دقيقتين تقريبا البصل بتاعنا بيكون جاهز وبقى بالشكل ده. هنضيف له دلوقتي اللحمة. استعملت هنا اللحم البقري، لكن تقدروا تخلطوا بينه وبين لحمة الغنم، أو حتى تستعملوا الكمية كلها من لحم الغنم زي ما تحبوا. بقلب اللحمة على نار متوسطة لحد ما تستوي معايا بالكامل والسوائل بتاعتها كلها تنشف. خلاص كده اللحمة بتاعتنا تقريبا بقت جاهزة. هنضيف لها دلوقتي التوابل، وزي ما قلت لكم تقدروا تضيفوا خليط التوابل اللي تفضلوه، لكن حاولوا ما تزودوش بهارات قوي علشان ما تطغاش على طعم اللحمة. عموما كل ما كانت البهارات بسيطة كل ما كان طعم الوصفة أحلى. بقلبهم كويس مع بعض، وكده حشوة الكوبيبة بقت جاهزة. اللي عملناها دي الحشوة الأساسية أو التقليدية. تقدروا تزودوا عليها إضافات تانية زي دبس الرمان. أنا بستعمل النوع ده، هحتاج منه معلقتين كبار. بحطهم على الحشوة وبقلبهم كويس مع بعض. دبس الرمان من الحاجات اللي بتدي للكوبيبة طعم حلو قوي كمان. لو مش متوفر عندكم دبس الرمان تقدروا تستعملوا ربع كوباية من حبوب الرمان، كمان بتدي طعم حلو جدا. من الإضافات المميزة كمان للكوبيبة الصنوبر. هنضيف للوصفة دي ربع كوباية من الصنوبر المحمص. لو مش متوفر عندكم تقدروا تستبدلوه بعين الجمل أو تستغنوا عن المكسرات خالص. الإضافات اللي بحطها دي كلها بحطها بعد ما بطفي النار عن اللحمة. بقلبهم كويس مع بعض، وكده أقدر أقول لكم إن دي أحلى حشوة ممكن تحضروها للكوبيبة. في الوقت ده البرغل اللي نقعناه خلاص اتشرب المية بتاعته بالكامل وبقى بالشكل ده. بقلبه كويس وبتأكد ان مفيش فيه اي سوائل زيادة، لكن لو لقيتوا فيه لسه مية زيادة ما تشربهاش فيفضل طبعا انكم تصفوه كويس جدا بالمصفى قبل ما تستعملوه. هضيف عليه دلوقتي بقية الإضافات علشان نعمل العجينة بتاعة الكوبيبة. أول حاجة هنحتاج 300 جرام من اللحم الأحمر المفروم. أنا عموما بجيب كيلو من اللحمة وبقسمه 700 جرام للحشوة و300 جرام للعجينة. هنحتاج كمان بصلة واحدة صغيرة، بنبشرها أو بنقطعها مكعبات بالشكل ده. وآخر حاجة عندنا هي التوابل. هنحتاج ملح وفلفل أسود وبابريكا. زي ما قلتلكوا تقدروا تضيفوا خليط التوابل اللي تفضلوه، لكن هي دي التوابل الأساسية. هنخلط كل المكونات دي مع بعض اللي هي البرغل واللحمة والبصل والتوابل، وهنبدأ دلوقتي نفرمهم كويس جدا. تقدروا تفرموا المكونات دي في المفرمة الكهرباء أو في الكبة، أو حتى في المفرمة اليدوي بتاعت زمان. ولو مش متوفر عندكم في البيت أي مفرمة خالص فتقدروا تاخدوا المكونات دي للجزار وهو يفرمها لكم. أنا النهاردة هستعمل الكبة لأن بحس إن هي بتطلع الخليط أنعم، وفي نفس الوقت بتخلص الكمية كلها أسرع. أهم حاجة ما تتسرعوش وتسيبوا الخليط لحد ما ينعم تماما وما يكونش فيه أي حبيبات خالص. كمان ما تحكموش على عجينة الكبة غير لما تخلصوا فرم الكمية كلها، علشان تتأكدوا إن كل المكونات اتفرمت كويس مع بعض. لأن ممكن دفعة يكون أغلبها برغل، ودفعة تانية كمية اللحمة فيها كتير، فبتخلصوا الكمية كلها وبتعجنوها كويس جدا مع بعض، وبعد كده بتحكموا على العجينة بتاعتكم. ممكن تطلع معاكوا خشنة وتكون محتاجة تتفرم دور تاني،
او لو العجينه بتاعتكم ناشفه قوي فهتحتاجوا تضيفوا لها معلقه واحده من الميه. لكن لو العجينه طلع قوامها طري قوي او بتلزق في ايديكم ومش عارفين تتحكموا فيها، فتقدروا تضيفوا لها معلقه واحده من الدقيق وتعجنوها كويس وهتظبط معاكم على طول. بس ما تقلقوش، لو التزمتوا بالمقادير مش هتحتاجوا تضيفوا اي حاجه تانية. خلاص كده انا خلصت فرم الكميه كلها وبقت معايا عجينه طريه بالشكل ده، لكن في نفس الوقت قادره اتحكم فيها كويس. لو حابين العجينه بتاعتكم تكون انعم من كده فتقدروا تفرموها كمان دور تاني، لكن انا بالنسبه لي كده العجينه مناسبه جدا. وهبدا دلوقتي اشكل الكوبيبه واحشيها. يمكن تشكيل الكوبيبه من الحاجات اللي ممكن تقلقكم شويه، بس ما تقلقوش خالص. هوريكم دلوقتي ازاي تشكلوها بكل سهوله. هناخد اول قطعه وهنبدا نكورها في ايدينا بالشكل ده. كمان من الحاجات المهمه واحنا بنشكل الكوبيبه لازم دايما نبل ايدينا في ميه بارده. انا جنبي هنا كوبايه من الميه البارده مقلبه فيها معلقه كبيره من النشا. الميه مع النشا بتسهل علينا جدا تشكيل الكوبيبه وبتديها شكل ناعم واملس من بره. كمان النشا بيخلي الطبقه الخارجيه بتاعتها مقرمشه، وهو ده سر الكوبيبه اللي بناكلها بره دايما وبنلاقيها مقرمشه قوي. لما الكوبيبه تبقى بالشكل ده هنبدا دلوقتي نحط فيها كميه مناسبه من الحشوه، تقريبا معلقه صغيره. ونحاول ما نزودش كميه الحشوه قوي علشان العجينه بتاعتها ما تشققش وتتفتح مننا في الزيت. بنضف الاطراف بتاعتها من اي حشوه تكون عليها وببلها بشويه بسيطه من الميه، وببدا المها على بعضها بالراحه بالشكل ده لحد ما تقفل معانا وتدينا شكل الكوبيبه المميز. وانتوا بتشكلوها دايما بلوا ايديكم في الميه، ده هيساعدكم جدا على التشكيل، كمان هيحافظ عليها ناعمه من بره وما تشققش منكم ابدا. خلاص بقت بالشكل ده. خلونا نعمل كمان واحده علشان نشوف الطريقه بالظبط. هنلفها اسطوانه تقريبا قد صباعنا، وبعد كده هنبل ايدينا بالميه وهنبدا نعمل فيها فتحه بالراحه بالشكل ده. هنخلي الكوبيبه نفسها هي اللي تلف على ايدينا، مش ايدينا هي اللي بتتحرك جواها. بنعمل كده بالراحه جدا علشان ما تتقطعش مننا، وباستمرار واحنا شغالين دايما نبل ايدينا ميه، ده هيسهل علينا الشغل جدا. وانتوا بتلفوا الكوبيبه هتحسوا بسمك العجينه تحت ايديكم. حاولوا العجينه كلها تكون بسمك واحد، كمان خلوها رقيقه على قد ما تقدروا علشان ما تحسوش ان طعم الكوبيبه معجن. كمان كل ما كانت العجينه سميكه ده بيخليها تشقق في الزيت. كمان لو حابين كل وحدات الكوبيبه تكون قد بعض فتقدروا توزنوهم. وزن القطعه الواحده من الحجم اللي انا عاملاه ده بيكون 45 جرام. اعتقد ان ده حجم مناسب جدا، يعني مش كبيره قوي ومش صغيره قوي. خلاص كده انا خلصت كميه الكوبيبه كلها وبقت بالشكل الحلو ده. تقدروا تقلوها على طول او تجمدوها جنب بعض زي ما هي كده، وبعد كده تحتفظوا بيها في اكياس في الفريزر. يعني ممكن تعملوا منها كميه وتشيلوها لرمضان، بتبقى حلوه قوي، يا دوب بس بتطلعوها على القلي على طول. بالنسبه للقلي بتاع الكوبيبه فلازم تتقلي في زيت غزير جدا، ما ينفعش ابدا يكون الزيت قليل، ده كمان من الحاجات اللي بتخلي الكوبيبه تشقق. الزيت لازم يكون سخن، لكن درجه حرارته مش عاليه قوي علشان الكوبيبه ما تتحرقش من بره وتفضل لسه نيه من جوه. اول ما بننزل الكوبيبه في الزيت بنسيبها على الاقل دقيقتين، ما بنحركهاش خالص لحد الطبقه الخارجيه بتاعتها ما تبدا تتماسك. بعد كده بنبدا نقلبها بالراحه لحد ما بتوصل للون الذهبي المميز بتاعها. درجه التحمير بتكون زي ما بتحبوا، يعني سواء بتحبوها غامقه قوي او فاتحه قوي دي حاجه ترجع لكم. بصوا شكلها قد ايه جميل ولونها حلو جدا، ملمسها ناعم ومفيش ولا واحده فتحت في الزيت او شققت. التسويه بتاعتها ممتازه. بنعمل الكميه كلها بنفس الطريقه وده بيكون شكلها. واضح قد ايه هي خفيفه جدا ومقرمشه من بره ومفيش ولا واحده شققت او فتحت في الزيت. اهم حاجه تحمروها في زيت غزير ودرجه حرارته ما تكونش عاليه جدا، وما تملوش الطاسه اللي انتوا بتحمروا فيها كتير علشان درجه حرارتها ما تقلش. بصوا شكلها من جوه عامل ازاي، مليانه حشوه والتسويه بتاعتها مظبوطه جدا. كمان واضح ان العجينه رقيقه ومقرمشه قوي. عاوزه اقول لكم دي احلى وصفه كوبيبه ممكن تجربوها. طعمها حلو جدا، والنكهات بتاعت التوابل على قد ما هي بسيطه على قد ما بتديها طعم رهيب. هي دي كانت وصفتنا للنهارده، اتمنى انها تكون عجبتكم وتجربوها، وبألف هنا وشفا مقدما لكل اللي هيدوقها. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك وشير. اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.